جيت خليت زواجي قال لي عندك مشكله امنيه في الزواج لكن بسيطه تنحلها لك. الحجاج الاخرين كملوا لهم اجراءاتهم وركبوا في الطائره. الكابتن قال بنطلع ما بنستنى خلاص، سكر باب الطائره وطلع. جاني بتاع مدير الامن المطار قال لي لو ان شاء الله غارب ان شاء الله ما يقاسمت لي. قلت ان شاء الله الطائره ما تطير توجي في ماشي بيت الله ناوي النيه. خلاص ردوا قال الطائره عطل. كلموا الكابتن افتح السلوم بتاع الطائره خلي السلوم يجي يرفع الحاج اللي قاعد. قال ماني فاتح الطائره محركها والع. وجاني نفسه مدير الامن قال لي ما تكدر بالك ربك ما يقاسمت لي. قلت له والله مناديه ماني مروح من المطار. طارت مرتين ما ردت من جديد. كابتن قال لهم والله